ليالي لبنان من أطيب الحلويات اللبنانية اللي إحنا بنحبها في البيت، دايما مطلوبة، الكبار والصغار بحبوها، وكمان بنص ساعة جاهزة رح تقدميها لضيوفك على السريع، ما بتاخذ وقت ابدا. عملتها بطريقة كثير سهلة وكثير سريعة، اضفت لها لمسة كثير صغيرة بس اخذتها لعالم ثاني وغيرت النكهة تماما، طلعت بتشهي. والكل سألني عن هذا السر الكثير صغير غير نكهتها. شوفوا ما أزكاها، طعمها أكثر من خرافي. وقبل لا نبلش، أهم إشي ال like وال share وال comment، مهم كثير على الوصفة لما تشوفيها لحتى تضل تظهر الوصفات عندك أول بأول. صلي على سيدنا محمد وبسم الله الرحمن الرحيم. أول إشي هون أنا نزلت 3 أكواب حليب سائل، إذا مش موجود الحليب السائل رح ننزل 3 أكواب مي، كل كوب مي فيه معلقتين حليب بودرة. بعدين رح أنزل ربع كوب سكر، حسب ما انتم بتحبوا حلاوته، ممكن اكثر ممكن اقل، ممكن في ناس ما بتحب تضيف سكر عادي بتكتفي بس بالقطر، بصير عادي طبعا. هون انا كمان رح اضيف نص كوب سميد خشن، ورح اقلب كل المكونات على البارد قبل احطهم على الغاز، يعني بحط بطنجرة كل اشي على البارد وبقلبهم بالمضرب اليدوي كثير منيح لحتى تذوب كل المكونات تماما مثل ما انتم شايفين. بعد هيك رح اضيف ماء ورد، ماء زهر، فانيلا، مستكة، الموجود عندكم عادي بصير. انا ضفت فانيلا واضفت ماء ورد كان عندي. طبعا اضافة المستكة واضافة ماء الزهر بتشهي كثير مع لبنان، هي اللي بتجيب طعمتها. هلا هون انا رح اضيف، لانه كان عندي بس انا شوي سميد خشن، رح اضيف 2.5 معلقة نشا. تمام. اذا انتم عندكم سميد خشن ضيفوا ربع كوب، يعني هذا المقدار 3 كوب حليب سائل رح يحتاج 3/4 من كوب السميد الخشن، بس لانه انا ما كان عندي انا سميد كثير استخدمت نصف كوب سميد خشن و2.5 معلقة من النشا. اكرر بنات، 3 اكواب حليب سائل بتحتاج 3/4 الكوب من السميد الخشن. المهم نحطهم هسه على نار وسط ونضل نحرك فيهم نحرك فيهم لحد ما نوصل لهذا القوام، يطلع هيك فقاعات، تحسوا القوام صار كثيف. رح اوطي الغاز على الاخر دقيقتين، بعدين رح اصبهم ببايركس. تمام، اي بايركس انتم موجود عندكم، انا صبيته بايركس دائري. ورح تتركوه بدرجة حرارة المطبخ، رح يبرد لحاله نص ساعة، بيكون ان شاء الله تماما مسك وجمد على الاخر. بعد نص ساعة ممكن تدخلوه على الثلاجة، وممكن عادي تقدموه طبيعي بصير. هسا عند التقديم شو رح اعمل؟ احط على الوجه قشطة واي مكسرات موجودة عندي، فستق حلبي، جوز، ورد محمدي، اللي انتم بتفضلوه. ممكن كمان ما تحطوا على كل البايركس القشطة والمكسرات، بس تحطوا على القطع اللي انتم بتكونوا تقدموها للناس، يعني عرفتوا، تضلوا تاكلوها fresh اول باول هيك، وما بيكون القشطة جامدة من الثلاجة والمكسرات بايتة، فانتم بتقدروا انكم تحطوها اول باول على كل قطعة بتقدموها. بالنسبة للقطر، الطريقة المعتادة لإلي والكل بيسألني عن القطر كيف يطلع هيك سلس وزاكي كثير، لكل كاسة مي رح أحط كاسة ونص.